هذا غير واحد السؤال اخر، هاد les demandes de retrait، واش هاد الفلوس كاينين ولا ما كاينينش اسي احمد؟ هادو اللي كيدوروا كيبان لنا حنا des flèches دايرين وتيبان لنا تفاليداو بالخضر. الله. واش فلوس كاينه ولا ما كايناش؟ هذا الشيء اللي بغيت لا. نعرف. فلوس ما كايناش بطبيعة الحال، فين هي الفلوس ديالها؟ هذيك راه تفاليدات وطلعت les flèches بالخضر، هذيك راه غير حنا فاليدينها comme quoi راه ما فيها حتى مشكل، لان ملي كنتريتيوها كنلقاو فيها مشكل كنانيليوها، ملي مازال كدور يعني حنا راه مازال ما شفناهاش، ولكن ملي كنفاليديوها بالخضر يعني راه ما فيها حتى مشكل، راه les données كلهم صحاح، وراه حنا غنبداو ملي تشوفوا الفلوس غنحطوها في la banque. يعني خصها توصل فلوسها، يعني فلوسها ما كايناش غير بطبيعة الحال فلوسها ضروري راه خصها تدوز ال compte bancaire direct من عند les adhérents جداد، ال compte bancaire ديال ال franchise، عند ال franchise كيحط liste. يعني الا ما كانوش les adhérents جداد ما غنخلصوش، هذا هو. من طبيعة الحال. من من طبيعة الحال، pour l'instant مازال ما كاينش حد، ما عندناش شي طريقه اللي غنحطوا فيها الفلوس في la banque، واخا كاع تكون عندنا حنا liste interdit تمشي واحد ال montant في مبلغ كبير تحطو في ال compte bancaire ديال ال franchise وتودي لهم liste تقول لهم voilà غادي يفرقوها للناس، هذه راه automatiquement هي automatiquement يبلوكيو لك ال compte. يعني conclusion انت خدام بال compte ديال ال franchise، كيخصك فلوس تدخل ال compte ديال ال franchise justif وكيخصها تدخل justif. Conclusion ما كايناش. تدخل من ال client، خصها تدخل من ال client، عاد ديك الساعة يمكن لك تصرف بها انت اللي عند ال client واحد اخرين. ما اش نقول لك السي احمد، انا وقفت لحد الان ما لقيتش راسي، ما قنعتش راسي انا، ما صايب باش نتقنع دابا انا في هاد l'association، نتقن الواحد اللي كيكون واقف وباع رزقو حولهم e-points ودار لهم demande retrait وشهر وكيتسنى فيهم وكيسمع بانهم ما غياخذهمش، تيتسناو الا داروا des inscriptions جداد. راه c'est زعما le mot اللي غنقد نقول هادشي راه c'est grave، راه ما تيوحيش باي شي حاجة اللي ايجابيه، شي حاجة اللي ايجابية سي احمد، راه ما تيوحيش بها. هذا هو خير القول انه ما تيوحيش بشي حاجة ايجابيه. انا de toute façon غنهبط عند لاله كريمة دابا غنشوف الا كان شي حل، هي هذيك. ما كان شي حل سي احمد، راه à peine راه هاد الامور راه ما خصهاش توقع علقه بحال كذا. سي ما غيحلش لنا المشكل، الا غنتسنى انا تنهار الحد نبقى انا عايش في 0 درهم تنهار الحد باش نتسنى سيتو اللي انا بايع سلعه وعندي les bordereaux، انا راه couvert. واحد اخر اللي دبر على les apps من جهة اخرى اللي pas couvert، انا راه couvert، عندي nombre de facture، عندي نمره facture كاع، عندي نمره facture نخرج لها السلعة كاملة اللي مشات امانه، نخرج لها ال numéro de facture، نخرج لها ال numéro de facture، راني protégé تا مع اي حاجة راني protégé سي احمد. Mais كنتسنى انا زعما حل، انا هاد السيمانة كاملة تنتسنى الحل، ماشي تنتسنى الحل، mais ما كاينش الحل راه مشكلة اخرى ثانية سي احمد. المهم هذا هو انا من جهتك هذا هو الشيء اللي سمعت سي احمد، ولا ما كانش الحل راه حنا انا ما نكذب عليك ما بغيتش غندخل واحد le circuit اخر، ما بغيتش ندير واحد le circuit اخر اللي هو غن attirer فيه تقريبا واحد 10,000 واحد كلهم غيحبس Update، و je peux le faire و j'assume ma responsabilité، وعندي هذاك تنقسم لك والله يا اليوم نلوح une chaîne في يوتيوب وندير فيها هادشي les galères ديالنا، غدا كلشي غيديموراليزي، كلشي غيحبس، انا j'en suis sûr. تنهضر معاك زعما شي حاجة اللي concrète، انا تنبغي هذا ال message نبغي يوصل للسيتو، انا j'assume ma responsabilité، نوصل ma responsabilité، ندير une chaîne يوتيوب ويدعيني السيتو، ندير une chaîne يوتيوب ويدعيني السيتو انه انا درت une chaîne يوتيوب لانه تندير هكا وغندير des groupes بهذا الشيء اللي واقع، وغنزيد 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 ونخدم فيه انا من اليوم بالعشيه. انا ما بغاش يدير لي حل انا هكا personnellement انا غنعرف راني شان webmaster وتنعرف اش كندير، والانترنت كاملة غتعود دور بانه كاملة راه شنو وقع وشنو وقع وشنو وقع، والناس كاع اللي كانوا شي حاجة جديدة غنحبسوا باش يتحبس كلشي باش يدار ليه حل، حيت هادشي الا ما دارش ليه، الا ما كبراتش ما الا كما تنقولوا غتكبرها الصغار، راه هكذا خصها تكبر باش تعاود الصغار باش الناس يديروا لنا حل، حيت الا ما دارش لنا حل راه حنا ما غيمكنش. انا تنهضر على فلوسي، فلوسي خاصها تجي، درت demande retrait au minimum يتلاحوا لي واحد ثلاثة ولا هكا، mais ما تيتلاح لي حتى حاجة باش نسيركولي حتى حاجة ونحبس انا كلشي باش la société Update تسنى les nouveaux inscrits باش تعطيني رزقي، راه شي حاجة اللي qui est grave. انا هادشي ما عمرني ما شفتو، انا كون صحابني هادشي في الاول ما غندخلش ال Update نهائيا، هادشي ما فسروش لينا هكا، كانت ما فسروش لينا انه راه شنو واقع وشنو واقع وشنو واقع، راه فلوسكم ما غتاخذوهمش يديروا les inscriptions جداد، هادشي ما كانش في راسنا اسي حميد. المهم على اي عرفتني انا من جهتي انا راني ما عرفت زعما مثلا نتقاط معك. لا انا فهمتك، انا فهمتك السي احمد، انا فهمتك، انا من الجهة ديال لا، انا الزوجة ديالي راه ما كرهناش، انا رينا في جميع هذا. اننا نساعدوك مع امكان ونصندوا بفرق تقدر الموضوع. سي احمد، انا l'essai الاخر اللي غنديرها مع la société Update هي هاد le pas اللي غنهبط به اليوم عند لاله كريمه. غنهبط عند لاله كريمه، هذا هو le pas الاخر اللي غندير، انه هذا هو اخر pas اللي غنديرو مع الشركة Update tant que منخرط. الا ما كانش le pas، عرفت راسي انه ما كاين شي حاجه، هذيك الوقيته راه غندوزو l'étape الاخرى. وسمحوا لي بزاف لانه غنكون obligé باش نبدا في امور ديالي، حيت الا بقيت هكا تنتسنى غير الوقت بفراغ راه ما غتكون حتى حاجه. هادشي اللي غنقول لك. يلا، تبارك الله.